السلام عليكم. إن شاء الله اليوم سنقوم بتحضير ال glaise الماء أو ما يسمى بال glaçage الذي نضعه فوق الطرطات. يأتي على هذا الشكل. المقادير: نحتاج 400 غرام من الشوكولاتة البيضاء، زائد 250 غرام من الكريمة السائلة، زائد 75 غرام من العسل أو الجلوكوز، وقليل من الملون. نضع الشوكولاتة البيضاء فوق حمام مريم والكريمة السائلة فوق النار. نقوم بتخليط الكل ونضع فوقه العسل. نقوم بالتحريك الكل جيدا ونقوم بتصفيته حتى لا يبقى الشوائب. نأخذ كمية قليلة من الخليط ونضع عليه ملون أحمر. طريقة هكا ونديرو هنايا. بحال هكا، وغادي ناخذ واحد العود ديال الشوا ولا ديال السنان هكا ونعملو غير خطوط. تناخذ الطورطه تنمسحوها هكا، خاصها تكون جامدة ضروري، وتنخويو عليها هكا من الفوق. كما كتشوفوا معايا هنا انا عاودت فوق منها عفوا خطوط من الفوق بالاحمر، حيت الاولاني ما جاش واضح. هذا هو كما كتشوفوا معايا. هاد ال glaçage كتجي رائعة وكتجي هنا ملي غنتسناو عليها واحد شوية، ملي غادي تبرد la tarte وترجع في درجه الحرارة ديالتها العادية غادي تعطينا اللمعان اكثر. هذا هو ال glaçage ديال الشوكولاتة الابيض. انا غادي نكملها في التزيين وغادي نوريكم الصور ان شاء الله.